بسم الله الرحمن الرحيم. يا شباب هي الجيش الحر اللي عم يسرق، شوفوها شوفوه شوفوها المول ليكو، هي الجيش الحر اللي عم يسرق وهي اغراضهم. شوفوا ها مين جايبهم؟ نحن المدنيين، ما في اكل، ما في ما في اكل. شرف الجيش الحر اللي عم يسرق. هي الجيش الحر. شايف الاكل؟ شوفوا الاكل، شايف الاكل؟ هي الاكل اللي بدنا يسرقوه. ليكو الاكل ماشي. هي الجيش الحر، تعال هون. هذا الاكل. هي الشباب بقلب المول لقيناهم عم يسرقوا. تعال تعال هون، شوفوا جيش الحر، شايفينه؟ شوفوا له جيش الحر، طلعوا. تعال شايفينه هذا؟ شرفوا يا خالي. هي الاكل، ها محارم كل شيء، تفرجوا. هي الاكل وهي المول وهي الحرامية تبع جيش الحر، شفتوهم؟ لو في لغم واحد فيكم طاق هلا وما بتقولوا انه من ورانا نحن. تفضل.